الزول في الأول. السلام عليكم. Bonjour à tous, bonsoir à tous. J'espère que vous allez bien. De nous allons débriefer la défaite là j'ai assez contre le CSC, une défaite qui fait très mal à كل حال, mais on a vécu des défaites كثر تاقينا, donc un débrief spécial parce que ça va partir dans tous les sens, hein. débrief كاين في الشيا كشميسيا et كل شيء على relation, donc تسوثرات لايكي ما تابوني مع la chaîne. انكشم دي la première chose اللي غادي on va répondre à فلاس c'est يمد هضره غيظلي في لا نوسيون دو بيت نوار. هضرت من فلاس لافاني, هضر دوك فلاس كي خير لا ديوسان قرنك خاطي شو بيت نوار شو تمسخيره كي شو فوالا سي بسيكولوجيك دون لا تيت دي جوار سا اكزيست دون لا تيت دي جوار اللي عايشين دي ديفيت كونتر لو سي اس سي نافاري زران باللي سي لو ميم كونستا. يمد نهضر في الماتش نيمولو ديال جاسكا, يمد لنا جاسكا سي لا بيت نوار دو ام سي ا تو الموند ايتي داكور, مي مادني سي اس سي elle fait toujours mal à la GSK. Il y a des gens qui disent voilà le résultat, c'est un match qui s'est joué psychologiquement au-delà de l'aspect technique tactique. Le match يتولعب ذاتيك sur des notions psychologiques. خاطر ثورة ما نوض نهضر في لا كومبوزيسيون ديك لافاني يظل لي نخمد لا كومبوزيسيون بروبابل سي دو جوار كان ديفيرونسيين كوم دابيتود, وقاسي يكسرسي لماس تقوم كان رايح اي بيان سور يسرس حمرون قوم كان غلودين كسرس غلودي لافاني يسرس حمرون ها فوالا. دونك c'est les deux premières choses. La première mi-temps مشيت تولعب avec la deuxième mi-temps مشيت تولعب, c'est totalement la même chose, c'est le même principe كضران 90 دقيقة. ولا l'équipe de CSC Xian les premières minutes Xian تبريسي على جياسكا, Xian تمبيشي على جياسكا تشوف غا بالون, c'est un pressing شوية يولي سي لي جوار ينس. Il faut noter que le CSC تلعب الماتش كيس deux absents majeurs, زعلاني en défense centrale, et le joueur اللي في نهضر depuis presque قبل الماتش كيني ام قران ونلعب راه الماتش كيني ولا شي ديال الماتش كيني. دونك c'est لعب ces deux joueurs qui sont des titulaires de l'équipe كاين السي اس سي. سيانات بريسين l'équipe لا جياسكا, سيانات بريسين, mais après 15 minutes voilà 15 minutes de jeu ils ont accepté de jouer les contres, غلقن كلش لعبن لي كونتر. فكان بالون لا جياسكا وفكان بالون اللي جوار تلماس لا جياسكا وقاسيس بن شعيره كي بول ما بار خد من الماتش نسن لي دو جوار قلت الماس خد من الماتش نسن بن عبدي بن شعيره لاكو وقاسي خد من الماتش نسن دوران كريان دي لي زوكازيون كريان دي لي ديكالاج اللي جوار لاطاك. مي ما نوليش لا بريمير ميطون ينغات بن سايح, لا دوزيام ميطون ينغات حمرون. لي دو اتاكون ils ont pas été au rendez-vous dans tout le match, des mauvais contrôles, des occasions ratées. نهضر في لي الامبورطونس اللي ماتش كاين زاري شامبيون ناغ لي اسباس توجور ريدوي لي زيكيب توجور تلعب تغرق انت لك لعب لا انت كف لي كونتر ما يقدس اوكازيون الا قات تماركير اتون لا با في. دان اوت كوتي الغارديان سي اس سي خمن طريق رو ماتش رحماني خمن طريق رو ماتش يسلك دي بريمير ميطون يسلك دان فاس فاس كونتر بن سايح, اي اون دوزيام ميطون يسلك دان تيك ان فاس فاس كونتر حمرون. دي اوكازيون لانت واحد من خمسه يافي دو اوكازيون كلارينيت, لوكازيون بن سايح l'occasion à Hamoron, tu les as pas saisi. CSC, une occasion en premier mi-temps et une action en deuxième mi-temps. Deuxième mi-temps, récupérer un ballon, ils sont à Hamoron, ramène contre-attaque, marquant le but. Voilà. Donc, nous n'avons pas dit la logique à Guinée. Quand nous avons fait le Hadji, mais nous avons fait le match, il se psychologiquement. C'est que nous avons dès le début du match, nous avons l'équipe de CSC, sur le match, nous avons les contacts, nous avons les duels, تروزون اللعب, تروزون الوقت, تروزون الريتم. بوين الماتش وين دي فانا ثاوين بوين ليكيب لا جياسكا بوين ليكيب لا جياسكا بوين سور ان تيران دا خلقنا زد لا بريسيبيتاسيون تفريط العقل تخيقين هذا لافن لي كوفرون تخيقين هذا ماركين تخيقين هذا ديرين هضرات فراسي الماتش المبديه هضرات فراسي الماتش المولوديه سي دي جون جوار تخيقين تفريط العقل يتفريط العقل لافن كوفرون يتفريط العقل لافن لا توش يتفريط العقل الور كو مازال 40 مينوت مازال 50 مينوت مازال الماتش ميرك في الماتش غير العقل تلعب لا بالا رابيدمون فواتر très serein le système de jeu unique وثلاق مليح تسيريض تصفرض ذي لي ماتش عند ليكيب تغلق لعب الا قد تصفرض ما تفض لا بون فاي لو بون مومون داك لا باس الا قد تصفرض. واذا نشتاقيني وخدمه لا جياسكا واذا نشتاقيني تبوي ليكيب سي اس تبوي لا جياسكا اتبريسيبيتي ابار ترزايس نلعب في الماس تخدم اللي خدم لي كونتر اتاك اي لون ا ريوسي اون سو جوور ني ديك شمال ديريكتومون dans la deuxième mi-temps. Donc il y a aucun ولا شي سوها مني الماتش كي بوساكي سي ان ماتش انت يتولعب تاكتيكمون لافاني
il a fait ce qu'il a fait. ترى ما كريتيكا لافاني خاطرك بن سايح راه فاس فاس ايش هذاك اللي فوق بن سايح راه فاس فاس اجو لو جو يتولعب باش كشات فاس فاس تمارك صفر فاس فاس طارطا حمروني الجو يتولعب كان كيديروا بالون لا زوني كتشيني لا زون تخمم لا ديفيرونس تي لا في با كوا سا سير كيتيكا لونطرينور جو با كيتيكا لونطرينور لا في الجو اي دي في جو مي دارا فلاس يظل لي هضره الدنيا باللي اينيك كنت تبغي تبريباري هذا الماتش كاين يزمر تبريباري هذا الماتش تخمم تكالكولي فوالا لو جوار ناكي صراحه بالو يتلمس يطفون كونتر اتاك ماركين دون لونيك انا دو اوكازيون اسعوني الماتش ماركين كنت تصعد 5 6 tu vas pas marquer tu vas pas avoir la réussite ni face au but donc توقيت الماتش c'est une défaite qui fait mal mais c'est une défaite voilà في لاستاغيني سي خاطرك خلا va la flèche la défaite تاعي la première chose à la flèche c'est خلا يقفى على عقل ميم لي سيبورتور نربح دو ماتش نربح 3 ماتش دايون جاز كنسوي شامبيون ونيدا نربح وكان بو شامبيون زرا بلي مازال 23 ماتش 23 ماتش مازال 23 ماتش حسب 23 ماتش مازال 23 ماتش تو بيت اريفي نتولي لي زيكيب ديال ماستر سيزون ديجا هي انت ساقي الصيف وزا شحال 5 سياسين هما يصوروا هما خسروا مزيغال السي ار بي 5 ماتش دو روطار مولوديه مازال لي ماتش دو روطار مازال لي ماتش كوب دافريك وزمير دارك كتكالكولي ما توض الماتش شامبيون ولا توض الشامبيون تولي غير نكلي ديكيني ورعاث كيف لا فاز الي الغاشي يهضرنا في شامبيون داون شامبيون alors que سوري زعما ديني الغاشي داين لي جوار لعبنا شامبيون نغادي tu vois le décalage قال لا رياليتي اشي لا رياليتي ذاتنا لا كذا شو فغام غاشو توالين نمشي تخميم من لي سيبورتور يعني ديكالاج مقر مليح انا دالت فلاس طول طون دونك ثاقيني شامبيون زعما كنت تهضر فلاس توراك تهضر فلاس دي جورني 15 جورني د لافان دي جورني د لافان هضر هو شامبيون هو لعبنا في لا ليغ دي شامبيون مي سورة مازال شيني ديجا شامبيون جاسكا مازال 3 ماتش 2 ماتش دو روطار بلوس لا كوب دافريك بلوس لي فاز لا فاز روتور تروح دار سي ار بي تروح دار لوسما تروح دار الثوره تروح دار عين مليله تروح دار سي اس سي مثل هذا دار في الشامبيون سي با لوجيك دونك سي تام زواروت ولا فاني دارت فلاس يضل لي تربح هذا تخسر صافي بارتي دو فوتبول و يزمر سي اس سي بروشان ماتش تخسر يزمر سي ان شامبيون ناد لو ديكالاج قاعد يسوا خدم ابارتير دو مارس افريل دي 20 شامبيون 20 كلوب ذا شو المعنى ينس شامبيون 20 كلوب ذا شو المعنى ينس فيزيكمون في لي جوار فيزيكمون في خير لي زاسبي اديفينن تري بروشانمون لي توب لي فلوب من الماتش كاين نبداو لي تو لي فلوب باسكو ماشي خلا لي توبيك لا مي نبداو لي فلوب البريمير فلوب سي حمرون جو في با ماتاردي شاك فوا شحال يفردني سير صح حمرون ديال لي فلوب خلا الغاشي دي قنت سوسوطا ديال لي فلوب سير صح شحال يفردني ديال لي فلوب اي سي لومبر دو لوي ميم تيلي انتو تيلي حمرون ماشي حمرون انتو تيلي ناس انتو اللي بالا نورمالمون هادي قيمه بون نورمالمون هادي لعب نزله نورمالمون هادي لعب لي جون نورمالمون هادي لعب لي جون سلعب نزله نزله يكشم دي ماركا لو كان يديك شي ماري ماركا يكشم دي شامبيون ماركا يكشم دي كاس لا شونس لا في تيتولار غلودي ذا مومون هادي لعب نظر في الماتش غلودي لا قادي يلعب ثورة سي بون داين تو البروتين تو لو لاش تو فالي بروتيجي سور كوا بون يكشمد تخسر يكشمد فوالا توري قد تلعبط وانفاس هادي يخدم لا كونكورونس باسكو حمرون تيتولار يبروبوز لي انت تو بن سايح يقلن دلواي مي قلن توجور يتماركين ولا باللي يخدم دي فوت تكنيك ويكونترولياري لي سي دي جوار عندها ils sont pas stables niveau sen وغاردينا لا stabilité niveau sen et ben سايح غانتيك دون لي فلوب c'est décevant mais ذاك لا قد ندير يقوما et voilà c'est ذاك زعما غاديين c'est les deux joueurs اللي بغا تصير دي لي فلوب parce que la défense زعما غاتلو ما في كونتر اتاك ونهضروا فلاس déjà في لا كوفرتور في لاسبي ام في ديفوندير مي فوالا لي دو جوار غينيا غير خاطر ذنوثني كنغال الماتش موت ماركا راك ماركين وذنوثني وسناس ندير لي زوكازيون بريمير ميطون سناس ندير لي زوكازيون دوزيام ميطون يفالي ماركين ماركين راه بايك ماركين فوالا لي توب لي توب يا با توب oui يا با توب بغا تصير صغار رحماني الغارديان سي اس سي كي فاهم ماتش مي سام شوك بان كاين خاطر تو لي غارديان يلعب نقول الله جاسك تو غالند بوفون تو غالند دينوزوف تو غالند الوايم دونك
ça me choque pas كيني ça me choque pas كيني après ça بن شعير عليك وقاسي باسكو ظهورنا بالون باسكو كراين لي ديكالاج باسكو بن شعير توجور سينسيرتي لي جواري تاعسن توجور سينسيرتي لي جواري كتاويل سي لي ديبلاسمون. Mais l'attaque n'a pas suivi, c'est un problème d'animation offensive. Les deux joueurs, toujours Gorson, ils produisent pas, ils ne produisent. Voilà, sur le papier, c'est le meilleur joueur, mais sur le terrain, c'est pas le meilleur joueur. Sur le terrain, l'un des joueurs, ils sont pas dans le rythme. Dans le rythme de nous, c'est خاطرك ما نظرت في الماتش نظر في لاسبي تكنيك لاسبي ميما الماتش وتربح طرا كوليكتيفمون موت في لا سوليسيون كوليكتيف الا قل انديفيدواليتي نيني كتخدم لا ديفيرونس في الانديفيدواليتي لادفيرسير الا قل انديفيدواليتي هذا هو لا سوليسيون من توالي بلي الكوليكتيف يلا جاس كيخدم لا ديفيرونس باسكو لا جاس كدوميني الماتش تشلح بالون تكري دي زوكازيون تحرس ليكيب السي اس سي بوسي السي اس سي وتتفغالا كومبليتمون ديال لا زونينس سوا ديكاجي صروحوا الوقت مي ما راه فوضوا بالون لانديفيدوالي تاريخ من لا ديفيرونس اللي 18 متر ولا شيت فوالا سي لو ريزولتا كي فوالا بروشان ماتش تصري كونتر غيليزان يفو غانيي باسكو داكي ثورو سي على اوكان اوتر شوا يفو غانيي كونتر غيليزان اي ابارا تروح دار بركان ابارا تكفو لا فاز الي ابارا تفدو لا فاز روتور خلا لي ماتش عندك كايدين لا فاز روتور خلا لي ديبلاسمون ça va être compliqué ou بالك même avril on zara ce que programmer les matchs en championnat avril directement نهضر جونا ماذا مي programmer à partir de la mi-avril ou quoi programmer les matchs كش تلعب كوب d'Afrique donc تسعود حسبت تسعود 4 matchs de retard نولا لي 4 matchs de retard نولا لي matchs de retard مك c'est difficile هذا تجيرير ça va être compliqué championnat المقاري وتزيد في الكفوير هاي كاوندينا نكاوندينا قيمت ديال هنا تشوف صلا كيم لا فيديو صلا كيم الدبري فاكي انا مي قالت زكاد نغلا في لي رياكسيون لافان يبغي غسل غير لافان نمشي هادي هضره في الماتش كاين ميم سي زرير شاديني مي بون بغا نشر غير لافان وكون ويدا انتيك لي رياكسيون ولا درنا ريجي فلاس نتا سكاي لافتر الدبري فاكي نكاوندينا قيمت ديال هنا